الوصفة هذه مجربه ومضمونه باذن الله، يعني غير جربوها وداوموا عليها وان شاء الله راه ربي غادي يجيب الشفاء. هاد الوصفة هذه عبارة عن علاج للكحه الجافه او السعال الديكي. الوصفة ديالنا هو هاد الكويس هذا اللي غادي نبقاو نشربوه 3 المرات في النهار. ولا عجبتكم الوصفة ما تنساونيش من واحد like و abonner. المكونات اللي غادي نحتاجو في هاد الوصفة هذه، هنايا القرنفل، حبه القرنفل غادي نستعملوهم او المسمار على حسب كل بلد وشنو كيسميه، انا كنوريه لكم هكا. وعندنا هنايا الكركم او الخرقوم البلدي، وغادي نحتاجو هنايا كاس ديال الحليب يكون سخون، غادي نديرو هنايا تقريبا 5 ديال الحبات نتاع القرنفل او المسمار. غادي ناخذ معلقه صغيرة نتاع الكركم او الخرقوم وغادي نضيفو ليه هنايا هاد الكاس ديال الحليب. نتوما كتشوفوا راه سخون، طيبته عاد غادي نستعملو دابا. بسم الله. غادي نزيد عليه معلقه صغيرة من عسل نحل طبيعي، ولا ما كنتوش كتوفروا على عسل النحل ممكن تستغناو عليه، هو الاضافة ديالو مزيان حتى هو كيعاون، ولكن لما كانش موجود ماشي مشكل ممكن تستغناو عليه، ممكن نكتفيو بهذا الشيء هذا اللي كاين. مازال كاينه اضافه اخرى غادي نزيدها لكم من بعد هذا الشيء هذا اللي درناه. نخليوه غير شي شوية يدفى، ماشي تيبرد بزاف لانه خصو يتشرب دافي، غير شي شوية يدفى ويمكننا نشربوه. ودابا غادي نوريكم الاضافة اللي غادي نديرو. غادي نستعملو وهو زيت الزيتون الطبيعية اولا زيت العود او الزيت البلدية مع العسل. غادي ناخذ القياس مثلا تاع 2 نتاع المعالق كبار نتاع زيت الزيتون، ونضيفوا ليه غير القليل من العسل، غير شوية ماشي بزاف، القياس نتاع نصف ملعقة هكاك، وندفيوهم شي شوية ويمكن لهم يتشربوا هكاك. هذه هو الحاجة الثانية اللي كنتكم غادي ديروها مع هذه. بالنسبة لطريقه الاستعمال ديال هذا الحليب هذا، هذه الوصفة هذه يمكن لكم تشربوها من 2 المرات حتى 3 في اليوم، يعني من 2 حتى 3 في النهار. هذا الكاس هذا يعني ماشي نقسموه على 3 المرات، لا كاين يعني كل مرة غادي نوجدوا كاس بحال هكايا ونشربوه، ما كاينش مشكل قبل الماكلة او بعد الماكلة، الوقت اللي بغيتوه. والمرة الثالثة لانه يتستعمل قبل ما نعسو، يعني قبل النوم ناخذ كاس بحال هذا ونستعملوه. وبالنسبة لهذا العسل والزيت الزيتون حتى هو تستعملوه 3 المرات في اليوم، خصوصا قبل النوم. حتى هو غادي تاخذوا 2 المعالق كبار مع شي شوية د العسل وندفيوهم شي شوية ونشربوهم، راه داوموا عليه حتى ربي يجيب الشفاء، يعني حتى تشوفوا على الاقل هاد المداومة ديالهم على الاقل 3 ايام.